مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله تعالى غادي نحاولوا نتحدثوا على مباراة الملحقين القضائيين اللي تم الاعلان ديالها او الاعلان عليها يعني في هذه الايام. غادي نحاولوا نتحدثوا شوية على هذه المباراه، شنو خصنا نراجع ليها، شنو هما الامور اللي غادي يعني نركز عليهم، كيفاش يعني كدوز الاجواء الى غير ذلك. بالتالي فبالنسبه لمباراة الملحقين القضائيين اللي هي ديال القضاء، طالبين فيها 300 منصب. الناس اللي غيدوزوا المباراة الكتابية غدوز حوالي 3000 واحد هي اللي غدوز بالانتقاء. الاولوية كتكون الناس ديال الماستر هما اللي كيدوزو. الا كان ديك 3000 واحد اللي غدوز، يعني الا كان الطلبة ديال الماستر اللي دفعوا يعني استوفاو هاد 3000 راه كيحبسوا، ما كانوش ما كيزيدوا الناس ديال licence حتى هما اللي عندهم بطبيعة الحال يعني licence ب mention. Donc الا كنتي كتشوف راسك بانك ما موجدش مزيان، ما مبريباريش مزيان، يعني ملي كنقول لك مبريباري مزيان كيخصك تضبط الامور ديالك، خاصة قانون التزامات العقود كيخصك تكون ضابطو مزيان، سواء الكتاب الاول او الكتاب الثاني. كذلك بالنسبة فيما يتعلق بالقوانين الاجرائيه بحال المسطره المدنية، بحال المسطره الجنائية، بحال التنظيم القضائي، كذلك بالنسبة للقانون الجنائي ضبطو مزيان. كتشوف راسك بانك ما ضابطش مزيان 50% 60%، حاول انك ما تدفعش، اعطي الوقت لراسك، لان عندك جوج ديال المحاولات فقط ما تضيعهمش. ضاعت لك هذه المحاولة donc تبقى لك محاولة فقط. القضاء من الكونكورات اللي كيبغيك انك تضبط الامور ديالك مزيان عاد تدفع. كذلك يعني الناس اللي باقي كيقراو مثلا الماستر، من الاحسن خلي تدوز الماستر ديالك، تتشد تتسوتني وتشد الشهادة ديالك، ديك الساعة دفع، لان دفعتي بالماستر ماشي هي بالاجازة. الماستر على الاقل غتضمن انك غدوز بعد، على الاقل. licence صعب جدا لان الطلبة ديال الماستر كثار، كل كليه كتلقى فيها واحد العدد ديال les masters، 3000 واحد راه ممكن تكون في كليه وحده. بالنسبة للكليات اللي كيكونوا فيها مثلا 6 5 ديال الماستر في القانون الخاص، راه بطبيعة الحال يعني غيكونوا اكثر. كذلك بالنسبة يعني كيكون واحد الضغط كذلك عن الطالب. هذا الوقت يعني شنو نقول لك صراحة يعني غير كافي، غير كافي باش تبريباري. لكن يعني الا كنتي déjà مبريباري واحد جوج ديال المواد ثلاثة، من الاحسن يعني توكل على الله ودوز المواد اللي خصك تبريباري. قرا المواضيع العامة بزاف ما له علاقة خاصة بالشق المدني، قرا مواضيع عامة. هاد المباراة ماشي من النوع ديال المباريات اللي كتركز على الفصول، ماشي بحال المنتدبين، ماشي بحال المحاماة اللي عندك فيها QCM. لا، هاد المباراة عندك فيها موضوع، donc خصك تدرب كيفاش تحرر الموضوع، تحرير واحد الموضوع يعني تقرا مواضيع بزاف. حط واحد المجموعة ديال المواضيع في القانون المدني وخدم عليهم بزاف مزيان. اتفقنا؟ Donc خصك تبدا من دابا، ما تقولش لا يدوز الانتقاء، لان الانتقاء عندكم في شهر 3، donc ما غاديش تسنى حتى يكون الانتقاء تقول لا كذا، فهمتيني؟ Donc يعني يستحسن انك تحاول انك تشوف يعني la situation ديالك كي دايرة، واش عندك واش يعني غادي تسيليكسيونا ولا لا. Donc هادو فقط معلومات، يعني ما كاينش مواد اللي غتبريباري، غتراجع كلشي، ما تقمرش، غتحاول تراجع كلشي، خاصة الجنائي، المسطره، الاسرة، التزامات العقود بالدرجة الاولى، كل ما له علاقة ولا مواضيع يعني ديال مواضيع الراهنية ديال الان، ما له علاقة بالماء، ما له علاقة بالذكاء الاصطناعي، ما له علاقة بالتحولات يعني الرقمنه الى غير ذلك. فقط هذه دردشة وضحت فيها بعض الامور. الناس. اللي مهتمين كذا يحاولوا يبريباريو مزيان. عندي بعض المواضيع نقدر نشاركهم معكم. الناس اللي intéressés نخلي لكم الرقم ديالي في الوصف، تواصلوا معايا نعطيكم بعض المواضيع وبعض الامور اللي غادي تنفعكم، ونضرب لكم موعد ان شاء الله تعالى في الفيديو الجاي. نقول لكم السلام عليكم.